الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرا. ثم ما بعد، أيها الأحبة، فوقفات مع آيتين من كتاب الله عز وجل. أيها الأحبة، كان فرعون يؤذي بني إسرائيل، يقتل رجالهم، يستحيي نساءهم، يقتل أطفالهم، واستعبدهم سنين طوالا. ثم إنه بعد ذلك بعث الله عز وجل موسى عليه السلام لأجل أن يأخذ بني إسرائيل فينقلهم إلى بيت المقدس وينشر دعوته فيهم هناك، فآذاهم فرعون. ولكن الله عز وجل نصر موسى عليه السلام، فعندما تجاوزوا البحر ودخل فيه فرعون أغرق الله فرعون وقومه، ونجا موسى عليه السلام ومن معه، وأصبحوا في منطقة تسمى التيه. وقال الله تعالى لبني إسرائيل: وإذ قلنا لهم ادخلوا الباب سجدا، وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها، وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها رغدا حيث شئتم، وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة. كم؟ 3 أوامر. وقلنا ادخلوا هذه القرية، وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا، وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة. يعني ما معنى حطة؟ يعني حط عنا الذنوب والخطايا. طيب، ما الأجر؟ نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فما الذي حصل من بني إسرائيل؟ فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم، فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. بدل أن يغفر الله لهم أنزل عليهم الطاعون من السماء، والسبب تصرفاتهم. هاتان الآيتان توضحان لنا موضوعا خطرا. أراد الله عز وجل بإنزال هاتين الآيتين تنبيهنا إلى خطورته، ألا وهو تبديل الدين. وله في القرآن 3 أسماء: تبديل الدين، وهذه الآية صريحة فيها: فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم. القول على الله بلا علم، افتراء الكذب على الله. هذه 3 أسماء ذكرها الله في القرآن حول هذا الموضوع الذي في هاتين الآيتين. أيها الأحبة، أصبح من عادة بني إسرائيل أو من نفسية بني إسرائيل أن عندهم ضيق نفس، ضيق في العطن، عندهم حب التغيير الدائم، ما يحبون يثبتون. عندهم ثبات على العبادة لا، ثبات على العقيدة لا، ثبات على الأخلاق لا، على القيم والمبادئ لا، عندهم تغيير دائم. ولذلك ما الذي حصل من بني إسرائيل؟ أحبوا التغيير، ما يريدون، فلا بد يبدلون، كل مرة يبدلون. ولذلك لما قال لهم الله عز وجل: وقلنا وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا، ما عجبهم. وادخلوا الباب سجدا، ما سجدوا، سجدوا على ظهورهم واستاههم، ولم يسجدوا على جباههم. وقولوا حطة، قالوا حنطة في شعيرة، يحبون التبديل والتغيير. وهذا خطورة موجودة في بعض المجتمعات. حذرنا الله، نحن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، من هذا الطريق، وطلب منا الإثبات، وأمرنا بالثبات على دينه سبحانه وتعالى. الثبات في العقيدة، الثبات في العبادة، الثبات في القيم، هذا هو المطلوب منا. بنو إسرائيل لا يريدون ذلك، ولذلك دائما عندهم فكرة التغيير والنفس الضيق. انظر معي، قال: نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم، قالوا حنطة في شعيرة، وسماهم ظلمة. قال: فبدل الذين ظلموا، لأن هذا ظلم في حق الله، ظلم في حق الدين، ظلم في حق موسى عليه السلام. بنو إسرائيل يحبون التغيير. وانظروا معي، كانوا في البداية عبدة لبني إسرائيل، للفراعنة، عبدة لفرعون.
ثم دعاهم موسى عليه السلام إلى عبادة الله عز وجل، عبدوا الله، أنجاهم الله عز وجل وتجاوزوا البحر، وجاوزنا ببني إسرائيل البحر، فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم، قالوا اجعل لنا إلها كما لهم آلهة، قال إنكم قوم تجهلون إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون. انظر من البداية تغيير. ذهب موسى إلى ربه 40 يوما، فجاء السامري فصنع لهم عجلا من ذهب، عجلا جسدا له خوار. ماذا قال بنو إسرائيل؟ قالوا هذا إلهكم وإله موسى، فنسي، يعني غلطان موسى يوم راح يلقى ربه ويحادثه، هذا ربه. فانظر إلى التغيرات السريعة في بيئتهم وحب التغيير، ولكنه تغيير إلى الباطل والفساد والشرك والضلال. وسماه الله عز وجل في القرآن القول على الله بلا علم، لأنهم قالوا على الله بلا علم. انظر معي إلى القصة الأخرى، وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد. شوف، ما عندهم الله عز وجل أنزل عليهم شيئين، أنزل عليهم المن والسلوى. المن هذا يشبه البطاطس، والسلوى الطير لحم، وكان يكفيهم. فلما نزلوا هذه القرية قالوا يا موسى لن نصبر على طعام واحد. طيب ماذا تريدون؟ يريدون بصل، كراث، عدس، فول، جرجير، خس، ويتركون النعم العظيمة التي أعطاهم الله عز وجل. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال تستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة. هذا حب التغيير مشكلة. نحن نقول التغيير سنة كونية لا ننكر، لكن التغيير على المدى البعيد، لكن التغيير إلى الخير، التغيير إلى الأفضل، التغيير إلى الأجود، وليس التغيير إلى الأسوأ كما تفعل بنو إسرائيل. انظر معي إلى بني إسرائيل، يحبون التغيير حتى في التوراة. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم، يزيدون كلمات وحروف وتغييرات في التوراة، ثم يقولون هذا من عند الله، وهو من عندهم، ما هو من عند الله، هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا، فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. حتى التوراة ما سلمت منهم. ولذلك الله عز وجل يقول من الذين هادوا يحرفون الكلمة عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم، يلوون ألسنتهم. شوف التبديل الذي تصنعه، وطعنا في الدين إلى آخر الآية. أيها الأحبة، وهذا الإشكال الكبير، إشكال تبديل الدين، تحذر منه جميع الأمم ومنها أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وأحذر منها أنا وأنت. وسأذكر لكم أمثلة. يقول الله تعالى في الإثبات أنها قول على الله بلا علم، قال الله تعالى إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. كل التغييرات هذه في الدين والتبديل في الدين قول على الله بلا علم، أعظم من الشرك. ولذلك الله عز وجل قال فمن أظلم من افترى على الله كذبا أو كذب بآياته. افترى على الله كذبا أخطر من تكذيب آيات الله. واحد يكذب القرآن، يكذب النبي صلى الله عليه وسلم، يكذب الدين، يكذب الله. الذي يفتري على الله الكذب أخطر، لأنه يشرعن للناس أشياء ويقول هذا دين الله، فيعبث بعقائد الناس وعباداتهم ومللهم. هذا أخطر. ولذلك الله عز وجل دائما يقدمه فمن أظلم من افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون إنه لا يفلح المجرمون. أيها الأحبة، والله عز وجل بين لنا خطورة القول على الله بلا علم فقال ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. بعض الناس يعني يقع في حرام ثم يزاول الحرام مرة ومرتين وثلاث وألف وألفين إلى آخره، كالدخان مثلا الشيشة وإلى آخره، يزاول هذا الشيء، وأحيانا قد يبيع ويشتري فيها في المحرمات. مع الزمن يبدأ يقنع نفسه من داخله أن هذا حلال،
فإذا قلت له يا أخي هذا الذي تفعله حرام ما يجوز، هذا الفعل محرم لا يجوز، ماذا يقول؟ يقول لا حلال. عندك دليل في القرآن أن الدخان المارلبورو حرام؟ هات آية في القرآن يقول الدخان حرام، هات آية في القرآن يقول الشيشة حرام، هات آية في حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. عبث، يعبث بالدين. يعني ليه؟ تعود ومارس وتعاطى واستخدم هذا الحرام كثيرا، ثم بدأ يبيع فيه ويشتري، خلاص تبرمج من داخله على أنه جائز. وأحيانا تقول لبعضهم يا أخي هذا حرام، قال الشيخ يقولون جائز. طيب جيب لي شيخ واحد، ما في، هو من داخله اقتنع. والنبي صلى الله عليه وسلم قد حذرنا من هذا الرجل الذي إذا استمرأ الشيء أصبح ماذا؟ أصبح يرى أنه حلال وهو حرام. قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يكونن في أمتي أقوام يستحلون، يعني حرام يستحلونه، الحرى والحريرة، الحر يعني الزنا، والحرير والخمر والمعازف، قوم استحلوا هذه الأربع. لماذا؟ لأنهم تعودوا عليها، مارسوها حتى أصبحت عندهم حاجة عادية، فيرى أنها حلال. وهذا كثير في مجتمعاتنا، فليحذر الإنسان أن يتكلم بغير علم أو يفتي بغير علم. أيها الأحبة، وصور تبديل الدين كثيرة، دعوني أعطيكم بعض الصور. ففي العقائد مثلا اليهود بدلوا الدين، وذكرت لكم بعض الأمثلة، ومنها أنهم ادعوا أن عزير ابن الله. النصارى بدلوا الدين وادعوا أن عيسى ابن الله، والآيات في هذا كثيرة. العرب كانت بدلت الدين وادعت أن الملائكة بنات الله. وحصل صور كثيرة جدا لتبديل الدين عبر التاريخ، سواء من المبتدعة من المعتزلة والجهمية والأشاعرة والصوفية والرافضة وكل هذه المذاهب، وبدأوا يبدلون دين الله عز وجل وليس على الكتاب والسنة. الصورة الثانية التبديل في العبادات، فأصبحوا يأتون بعبادات ويخترعون عبادات من عندهم، إما ذوقا أو وجدا أو كشفا أو رأي أحد إلى آخره، وما مثل بدعة المولد وغيرها من العبادات التي جعلوها من دين الله وهي ليست من دين الله أبدا. هذا صورة من صور تبديل الدين. من صور تبديل الدين في الأخلاق والقيم الكذب شطارة، الرشوة إكرامية، الالتواء على الأنظمة ذكاء أو على الشرع ذكاء، وهكذا. في صور تبديل الدين في الجوانب السياسية، في إنشاء البرلمانات التي تشرع للناس ما لم يشرعه الله عز وجل، والحمد لله أن الله كفى بلادنا هذا الشيء. تشرع للناس وتضع لهم قوانين وأنظمة ضد شرع الله عز وجل، نصبوا نفسهم إلها. أيضا في الجانب الاقتصادي شرعا الربا، فتأتي بعض الناس يقول لك يا أخي هذا جائز، من كثرة ما تعاطى الربا يقول الربا جائز، ربا البنوك جائز، ربا كذا جائز، ويستمرئ ذلك. ومنها أيضا كثير من الأشياء المحرمة التي يبيعها ويدعي أنها جائزة، وذكرت لكم بعض الأمثلة. ومنها أيضا على مستوى الأفراد، مثل تغيير خلق الله عز وجل بالأوشام، أو بما يوجد في هذا الزمان مثل الفيلر والبوتكس وغيرها التي يجعلها النساء في وجوههم وأفواههم وغيرها، تغيير لخلق الله عز وجل، يقول ما فيها شيء. صور من صور تبديل الدين. ومنها ما يفعله في بلاد الكفار، وقد تنتقل يوما إلى بلاد المسلمين، التحول الجنسي، فيتحول الولد إلى بنت والبنت إلى ولد، وهذه موجودة في بلاد الكفار ويعملون لهم عمليات. وقد يأتي من يدعي أنها جائزة. هذه صورة من صور تبديل الدين. فصور تبديل الدين كثيرة جدا، تظهر في الإفتاء، تظهر في القضاء، تظهر في التعاملات الاجتماعية، وتجد أن الناس حتى في العادات والتقاليد يأتون بعادات وتقاليد تخالف شرع الله عز وجل، ويقول هذه عاداتنا وتقاليدنا، وهذا يخالف الشرع. فباب صور، احذر الإنسان أن يقع في مثل هذه الأبواب التي وقع فيها بنو إسرائيل. أسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياكم إلى كل خير، وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، ويبارك في الجميع. وجزاكم الله خيرا على حسن الإنصات والاستماع، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها
بالدعوة نحيا.